يا صباح الفل والياسمين على احلى واغلى اخوات، عاملين ايه؟ ان شاء الله رب تكونوا بخير وباحسن حال. بعتذر عن غياب الفتره اللي فاتت لاسباب صحيه. النهارده جالكم فيديو المفروض اصلا ينزل اخر الشهر، بس ايه حاجات متراكمه عايزه افضي التليفون الصراحه ومستخسره امسح الفيديو. هنعمل مع بعض النهارده وجبه اقتصاديه خالص، كوسه مطبوخه ورز عادي جدا. بنات كتير، عشان الناس تقول انت عن انت بتعملي حاجه غريبه او بتعملي حاجه محدش يعرفها. في بنات كتير ما بتدخلش المطبخ، في بنات كتير اهاليها بتكسل تدخلها المطبخ بحجه الدراسه وغيره وغيره، وفجاه هوبة خطوبه جواز يخشوا المطبخ مبقاش عارفين يعملوا ايه ولا يتحركوا لا يمين ولا شمال. ونصهم بيتجوز بعيد عن اهله، بعيد جدا عن اهلهم. مش مثلا تبقى عموتها جنبها تروح لها الكلام ده كله. في ناس تقولك بدخل، في ناس كتير بتدخل اليوتيوب تتعلم منه. احنا مازلنا لحد الان بنقف على حاجات كتير بنخش على اليوتيوب نتفرج عليها من اكتر من طريقه ونجرب اسهل طريقه بالنسبه لنا. فانا النهارده هعمل فيديو معاكم الكوسه، هي وجبه اشارك معاكم وجبه من وجبات اخر الشهر، وتنفع تحط جنبها لحمه، تحط جنبها فراخ، بتمشي معاكا جدا من غير لحمه او الكلام ده كله. انا عملتها هنا في اليوم ده. انا عندي سمك وانا عندي ولادي ما مش بيحبوا السمك خالص بجميع انواعه، لا مقلي ولا مشوي ولا صينيه ولا اي حاجه خالص، يعني بيغلبوني في اكل السمك. حاولت معاهم اكتر من مره ان اغصب عليهم، لقيت الغصب ما فيش منه نتيجه. الغصب ما فيش منه نتيجه غير ان هم مش بياكلوا طول اليوم، بيفضلوا غضبانين على الاكل، بيقضوها سندوتشات. فطبعا ده مش كويس ليهم. فيومها انا كان عندي كوسه كنت جايباها اصلا نسيتها في التلاجة. التلاجة بتاعتي جمدتها من تحت، فقلت بقى اطلعها كده الحقها اعمل لهم طبق خضار. وكده كده كان في رز اوريدي عادي يعني، فاحنا قلت اعمل لهم بقى طبق كوسه. الحق بقى الكوسه اللي هي ما باظتش، هي تلجت كانها كانت في الفريزر. هعمل انا جزء منها وجزء هشيله للتفريزات، هعمل بقى فيهم بقى شوربه خضار، هعمل بيها اي حاجه تانية في اي وقت. تمام. طريقه الكوسه النهارده هعملها معاكم حلوه جدا خفيفه. جبنا حله كده زي ما انتم شايفين، قطعنا الكوسه. بس قبل طبعا انا بحب اديها شكل بالمقوار كده من بره، بتفرق جدا وبتخفف من طعم الكوسه نفسها من بره. تمام. بعد كده بضرب الطماطم بتاعتي في الخلاط عادي جدا على حسب هعمل قد ايه. هنا الثلاث حبايات دول هنقطعهم كده جوانح او مكعبات او دواير، اي حاجه انت بتحبيها، وهندخلها في كيس تلاجة الفريزر بقى. ممكن تطلعيها في يوم تعمليها عادي تكملي بقى خضار، ممكن مع شويه فاصوليا خضرين وبسله وجزر هنعمل احلى شويه شوربه خضار. المهم بينفعوا يعني في كل حاجة، مش وحشين. اهم حاجة انت بس تلوحي الكوسة يعني شوية حلوين جدا قبل ما تبدأي فيها شغل. بعد كده هفرزهم انا بالطريقة العادية، كنت بقطعهم مكعبات صغيرة. انا اوريدي يعني الطبيعي يعني، او فعلا بالفعل عملتها شوربة خضار. تمام. كان عندي كوسة وبطاطس على جزراية، قمت عاملاهم شوربة خضار. تمام. بعد كده بقى بسوي الكيس كده بخرج منه اي هوا. احنا في فترة تفريزات رمضان، ربنا يبلغنا اياكم وايانا كده يا رب رمضان، لا فاقدين ولا مفقودين. عايزين نبدأ بقى تفريزات ونبدأ نخزن الخضار اللي مش هيبقى موجود في رمضان. انا بحب جدا التفريزات دي، بتسهل حاجات كتير جدا علينا. حاجات كتير بتبقى مش موجودة اصلا في رمضان في الموسم بتاعها، او كده كده رمضان جاي في الشتاء ان شاء الله، بس برضو فكرة التفريز بتسهل علينا حاجات كتير جدا في يومنا. بعد كده بقى هروح على البوتاجاز على طول معاكم، هولع البوتاجاز وحله. انا طبعا قطعت البصله مكعبات والكوسه في قلب الحله، هنزل عليها بورقتين كده حلوين من اللورة، وهبدا الوح طبعا عليها معلقتين زيت. هبدا بقى ايه على نار هاديه كده اشوح لمده 5 دقايق مع تقليب مستمر رايح جاي كده، اقلب من تحت لفوق. اهم حاجه الخطوه ديت. الكوسه بتنزل ميتها معاكي، بتبقى 3/4 سوا يعني، خلاص تبقى داخله في السوا. قبل ما نحط الطماطم والكلام ده كله مهم جدا انك تشوحيها، سواء كانت باميه او فاصوليا خضراء او كوسه او فول اخضر. لازم حته التشويحه دي مهمه جدا، حتى السبانخ. بعد كده بقى هبهرها فلفل اسمر كزبره عشان الطماطم، سنه من السكر لو حابه، شويه ملح بتاعك بتظبط الملح على حسب رغبتك. انتي بتحبي الاكل عادي نص نص مالح، الملح طبعا حسب رغبتك. تمام. السكر ليه بيقلل من حموضه الطماطم، وكمان بيدي طعم حلو جدا للكوسه. بعد كده اجيب الطماطم بتاعتي هصفيها كويس جدا من اي شوائب او تفلي فيها. وبعد كده هغطي بقى عليها، ممكن ازودها ربع كوبايه ميه، نص كوبايه ميه، واغطي عليها بقى واسيبها تستوي على نار هاديه. اقسم بالله الطريقه ديت رهيبه جميله جدا حلوه جدا. طبعا الكلام مش للستات الشاطرين، انا بتكلم للبنوتات اللي لسه اول مره يدخلوا المطبخ. تمام.
فكرة انك تطبخي نوع خضار دي مش سهلة على فكرة، تمام. يعني مش عشان انت شاطرة وبتعرفي يبقى الدنيا كلها بيرفكت، لا خالص يعني. هنا بقى انا قدمت الكوسه زي ما انتم شايفين كده، عملت لهم كل واحد طبق كده عباره عن شويه رز والكوسه الوحيده في طبق، وعملت لهم كده خياره كده نكسر بها اللون. ما شاء الله شربتها كانت خفيفه، طعمها كان جميل. التشويح والتلويح بتاعها مهم جدا، بيبصي بيوديها في حته تانية خالص. بس كده عملنا. تقدري تعملي الوجبة دي في يوم عادي من غير اي حاجة خالص. تقدري تعملي جنبها فراخ، تقدري تعملي جنبها لحمة، مفيش لا فراخ ولا لحمة. واصلا الناس مش عارفة تجيب فراخ ولا لحمة، هتعملي الكوسة والرز بالشعرية وشوية مخلل على شوية سلطة. والحمد لله فضل ونعمة من عند ربنا، ربنا بس يدومها علينا نعمة كده يا رب، اللهم امين. وكده بيكون خلص الفيديو بتاعي النهارده، وصفة النهارده، وكمان اعتبريها اكلة من اكلات اخر الشهر الاقتصادية على قد ايدك. كيلو كوسة ب10 جنيه او كيلو وربع ب15 جنيه. واعملي احلى حلة كوسة وشوية رز بالشعرية ودوسي يا ستي. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، مع السلامة.